ولك إيفونا إيفونا إيفونا. هي حديث كل الناس. حلوة إيفونا، لا؟ إيه؟ Bombe nucléaire. Bombe. تعودنا عليها. في حدا ما بحبها لإيفونا؟ وبكل مواقفها حبيناها. بس مش من هون حامية أنا. مش من هون حامية؟ أنا لهون بقدر أوصل. حرقت قلوب شباب كتار. إيفونا ما بتخلي حدا وبتطفي له، أنت بتعرف. بس هالمرة قلبها دق وناقشت معها. بقى عنا إيفونا. شو بدنا نقول لإيفونا؟ العالم كلها بدها تعرف مين الشاب يلي قدر يخطف قلبها لإيفونا. فين إيفونا يا جماعة؟ حالي بغدر البلد. لا بس انه عرفت انا shock. انت بتعرفي شو إيفونا بقلوبنا وبقلوب الكل. إيفونا نجمة Take Me Out.